الله الرحمن الرحيم. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. مرحبا بكم في قناة الفيزياء للمرحلة الثانوية. نرحب بآرائكم ومقترحاتكم. الدرس الأول على القوة الكهروستاتيكية وقانون كولوم، إعداد يوسف الكل. طيب نيجي للتمرين الأول. طبعا أعطاني زي ما في الرسم 3 شحنات، Q1 سالبة، Q2 موجبة، Q3 موجبة. أعطاني مقاديرهم زي ما احنا شايفين. بدنا نحسب القوة الكهربائية المؤثرة في شحنة Q2 اللي هي عند رأس الزاوية. نرسم أول شيء المتجهات، وبعدين المطلوب إذا أبعدت شحنة Q3 نهائيا مع بقاء Q1 في مكانها، فهل يزداد مقدار القوة ولا يقل ولا يبقى ثابت وليش؟ طيب تعال نشوف الحل. حل بسيط. رسمنا متجهات القوة هاي هذا متجه القوة F1 2، هي متجه القوة F3 2. المحصلة بنكمل متوازي الأضلاع، قطر المتوازي هو محصلة يمثل المحصلة. بنحسب على طول من قانون كولوم. F1 2 بتساوي ثابت كولوم في مطلق Q1 مطلق Q2 على R تربيع. وبننبه ما نستخدمش الإشارات السالبة ولا الموجبة. على مربع البعد اللي هو معطيني إياه أساسا، مربع البعد اللي هو 6/10 زي ما احنا شايفين في الرسم، هي 6/10 تربيع، إذا بيطلع نحو اليمين. طيب نيجي للمطلوب الثاني، نفس الطريقة بنعوض وبيطلع عندي القوة نحو الأعلى. هي القوة نحو الأعلى، والمسافة من هنا لغاية هنا كانت 8/100. أي من 0 لغاية 8. سيبنا من الإشارة السالبة، هذا مسافة بس للاتجاه هذا، يعني كان اتجاه المحور. طيب تمام. المحصلة من قانون فيثاغورس، هاي قانون فيثاغورس، مربع الأول زائد مربع الثاني كله تحت الجذر، بيطلع عندي 1.05 في 10⁻⁴ نيوتن. طيب نجاوب على السؤال اللي بعده. ايش القوة بصير فيها؟ تزداد قوة الجذب. ليش؟ لأن قوة التنافر اختفت باختفاء الشحنة الموجبة. تمام، خلاص حلينا. اختر أنسب إجابة. طبعا هنا أعطاني المسافة بين شحنتين R، القوة المتبادلة 10 نيوتن. انقصت المسافة بينهما إلى الربع. لما يقول لي R على 4 يعني إلى الربع. أعطاني اختيارات 4. طيب أسهل طريقة للحل بقول F1 على F2 بتساوي R2 تربيع على R1 تربيع. ليش؟ لأنه التناسب عكسي مع مربع المسافة. طبعا الشحنات والثابت بيختصر لأنه ما تغيرش فيهم أي شيء، فلذلك بناخد هذه أسهل علاقة عندي، وبيطلع الناتج زي ما احنا شايفين في الإجابة 160 نيوتن. يعني القوة زادت من 10 ل16 مثل، لأنه الأربعة بتتربع بتصير 16. تمام. شحنتان المسافة بينهما في الفراغ R، القوة المتبادلة F، انقصت المسافة إلى الثلث يعني R على 3، فإن القوة بينهما تصبح وحدة نيوتن. نفس الطريقة اللي استخدمناها في الأول، هي 9 نيوتن. وأكيد هيعطيني الحل. هاي الحل F1 على F2 بتساوي R2 تربيع على R1 تربيع. عوضنا في كل واحد زي ما شفنا في الطريقة الأولى، بيطلع عندي F2 بتساوي 9 نيوتن. تمام. نيجي لهذا الشكل. اختر العلاقة البيانية التي تربط كل من القوة الكهربائية والمسافة بين شحنتين. طبعا التناسب عكسي مع مربع المسافة، ولذلك أول ما تقول لك تناسب عكسي يعطيني هذا الشكل على طول، إذا نختار هذه الإجابة. طيب 4. إذا كان جسم مشحون بشحنة كهربائية سالبة فإن شحنته يمكن أن تعادل شحنة. شوف هذا بده يرجعنا لتجربة ميلكن، أن الشحنة مضاعفات صحيحة لشحنة الإلكترون، يعني مكمة. يعني لازم يكون عندي الجسم مشحون بشحنة كهربائية سالبة، وبده يكون عندي عدد صحيح من الإلكترونات. إذا الإجابة -3E. لو كان موجبة بتكون موجب 3E. تمام. من نتائج تجربة ميلكن ايش اخترنا؟ احنا قلنا انه الالكترون سالب الشحنة الكهربائية مكمة. هذه على طول بدون ما نفكر، يعني اعداد صحيحة للالكترون. لديك شحنتين Q2Q، البعد بينهما D كما في الرسم. فإذا أثرت الشحنة Q على الشحنة 2Q بقوة مقدارها F، فالشحنة 2Q بتأثر عليها.
طبعا احنا بنقول فعل ورد فعل، اذا نفس القوة اف يعني، بس هينعكس الاتجاه، لذلك تكون الإجابة اف نحو اليسار. لأنه القوة اف اللي هي 2 كيو بقوة مقدار اف نحو اليمين، إذا التانية هتكون اف بس نحو اليسار، عكسها يعني. هاي كرة نحاس موصولة بالأرض، وهذا ساق أبونيت مشحون بشحنة سالبة قريب منها. طيب بعد فتح المفتاح وإبعاد ساق الأبونيت تماما، شو بده يصير شحنة الكرة؟ ما هي الكرة أولا شحنت بإيه؟ بشحنة تأثيرية، بصير الطرف هذا القريب موجب الشحنة والطرف البعيد سالب الشحنة، لأن الشحنات الإلكترونات بتتنافر تروح على آخر حاجة. لما احنا موصلينه بالأرض راحت الشحنات السالبة. طب أبعدنا، إنه احنا نقول تم إبعاد ساق الأبونايت، أبعدنا تماما. فتحنا المفتاح يعني أصبحت كرة النحاس معزولة، وأبعدنا هذا، إذا تبقى عليه الشحنة الموجبة، لذلك نختار تشحن بشحنة موجبة. يتولد نوعا الشحنات على الجسمين عند دلكهما، وتكون عدد الشحنات الموجبة طبعا مساوي لعدد الشحنات السالبة. ما في داعي نغلب نفسنا، لأنه الطاقة الكهربائية مشحونة، يعني كمية الشحنة ثابتة، لذلك متساوي عدد الشحنات. طيب تتزن قطرة الزيت في تجربة ميلكان بسبب ليش؟ استقرت متزنة، يعني محصلة القوة المؤثر عليها صفر، يعني وزنها يساوي قوة الكهرباء، لذلك نقول أن هنا الإشارة رايحة غلط، نقول قوة الوزن الكهروستاتيكية تساوي قوة الكهروستاتيكية تساوي قوة الوزن، إذا الوزن يساوي الكهروستاتيكي بالضبط، القوة الكهروستاتيكية. تمام. إذا كانت شحنة الجسم موجبة وتساوي 3.2 في 10 سالب 6 كولوم، فيكون عدد الإلكترونات، طبعا نحسبها، عدد الإلكترونات مفقودة طبعا لأن الجسم مشحون. هنا بس هنقسم هذه الشحنة على شحنة الإلكترون، فلما نقسمها على شحنة الإلكترون طالع معايا أنا 2 في 10 أس 13 إلكترون. نعم، فقد ولم يكتسب لأن الشحنة موجبة. طيب هاي محسوبة، هاي 3.2 في 10 سالب 6 على 1.6 في 10 سالب 19. تمام. إذا وضعت شحنة نقطية سالبة بالقرب من سطح موصل كروي يتصل سطحه بالأرض، فإن الموصل سيكتسب شحنة موجبة، ولا سيكتسب شحنة سالبة، ولا سيكتسب جهد موجب، ولا سيكتسب جهد سالب؟ شوف الإجابة. ليش؟ لأنه هيشحن بالتأثير، والموصل كروي يعني موصل، فتروح الشحنات اللي هي مشابهة للشحنة النقطية السالبة لأبعد مكان اللي هو على الطرف الثاني، والشحنة الموجبة تبقى على الطرف القريب. طيب هو موصل بالأرض، إذا الشحنة اللي سالبة اللي بنقول عنها حرة الحركة يعني تتسرب للأرض على طول، فبتظل عليه الشحنة الموجبة. والله إذا قطعنا الاتصال بتظل عليه الشحنة، لكن إذا ظل الاتصال موجود وبعدنا الموصل بتروح كل الشحنة. بس هو ما قال لي هذا الكلام، قال لي فقط إنه بقيت في مجال الشحنة. طيب أي الأشكال الآتية يمثل الطريقة الصحيحة للشحن بالحث؟ بالحث هنا إذا بده يتكون على طرفي الموصل شحنة مخالفة للمؤثر. أنا شايفها الإجابة ألف، إنه هنا شحنات موجبة، والشحنات السالبة أكيد لأنها حرة تسربت إلى الأرض، إذا بيكون عندي الإجابة ألف صحيح. طيب أي الأشكال الآتية يمثل الطريقة الصحيحة للشحن باللمس؟ هنا لمس، إذا هياخد نفس نوع الشحنة، وإذا كان الموصلين زي ما احنا شايفينهم متساويين في الحجم والمساحة هيكون نفس الشحنة من النوع السالب، إذا الإجابة باء. طيب أي الأشكال الآتية يمثل الطريقة الصحيحة للشحن بالدلك؟ دلكنا بذلك، إذا لو احنا
عملنا الدلك يبقى كلا الجسمين هيتأثر بشحنات مختلفة عن بعضها من نوع، إنما متساوي في العدد. لذلك الإجابة جيم هي جاهزة عندي. طيب، يظهر الشكل المجاور موصلا كرويا متصلا بالأرض بواسطة سلك توصيل ومفتاح، فإذا أغلق المفتاح ثم فتح ثم أبعدت الشحنة، فإن شحنة الموصل ما هي؟ هذا سالب، هذا سالب، هيكون على هذا الطرف سالب فيها الشحنة الحرة، وعلى الطرف موجب. وصلنا راحة السالب وفتحنا تاني، إذا بقي هذا كله موجب، إذا مشحون بشحنة موجبة. طيب، أي المقادير التالية أو القيم التالية لا يمكن أن تكون كمية شحنة لجسم ما بوحدة الكولوم؟ ما هي بدنا نحسبها احنا، بدنا نشوف مين فيهم بدها تكون بوحدة الكولوم. أيوة، هذه بتكون 3.2 في 10 سالب 18. احنا ليش بنكون قسمنا على شحنة الإلكترون وطلع عندي هذا المقدار. هاي الحل، نقسم كمية الشحنة على شحنة الإلكترون، فإن الناتج عدد صحيح يكون كمية الشحنة الصحيحة. هاي، أما غير هيك ما بيطلع، إذا لازم يكون عدد صحيح 20 إلكترون. إذا نقسم كمية الشحنة على شحنة الإلكترون. تمام، تم بحمد الله.